Salut mes chers élèves de la première année collégiale. Je vous demande de prendre votre manuel, l'heure de français, page 124. السلام عليكم التلاميذ الإعدادية الأولى. نطلب منكم باش تلتحقوا بنا في الصفحة 124. على بركة الله نبداو الدرس ديالنا. دونك الدرس ديالنا كالآتي متعلق باللونغ اي كومونيكاسيون. Objectif الهدف من هذا الدرس هذا reconnaître la gradation dans un énoncé. إذا معرفة الجراداسيون في واحد الإنونسي. إذا لا جراداسيون راهي croissante ou décroissante. distinguer si elle est croissante تميز واش هي croissante أي غدا progression في التصاعد ou décroissante أي في التنازل. utiliser les défauts واستعمال بجعل الأشكال بجوج. gradation croissante et décroissante. gradation croissante ou décroissante. إذن toute l'année les montagnards boivent l'eau de cette source. كل عام هاد القرويين تشربوا الماء من هاد العين هادي. pendant l'été إذن في الصيف cette eau est fraîche بأن هاد الماء هذا est légèrement froid. En automne إذن في الخريف elle devient froide أي تتولي la température ديالها شوية هابطة. et si au printemps elle est seulement glacée أي il se transforme en glace. En l'hiver il devient gelé c'est-à-dire une baisse froide تكون واحد الحرارة بحال الصقيع. ce fruit juteux est doux. إذن au début de la saison في البداية ديال السنة هاد الفروي هذا الفاكهة هذا تيكون دو. une semaine après واحد الأسبوع من بعد il devient sucré تيولي بحال فيه السكر. quelques jours après il a le goût du miel. إذن من بعد واحد أيام أخرى تيولي عنده المذاق ديال العسل. قبل ما نبداو نجاوبوا على هاد الأسئلة جو كومبرون جو مونطري غنحاولوا نفهموا جو رetiens. La gradation consiste en une succession de mots. بأن la gradation تتحت عنا تكون عندنا واحد تسلسل ديال الكلمات d'expression تعابير أو idées أو الأفكار formant une progression هو واحد progresser هو واحد التطور يما croissant يما تصاعدي و décroissant هو العكس ديال croissant أو تنازلي. exemple l'accusé se sent perdu المتهم تيحس براسو بأنه ضاع. il clame تيغوت il crie تيرفع صوته il crie il hurle. son innocence donc عندنا gradation croissante باش درناها avec le verbe clamer, avec le verbe crier et avec le verbe hurler. donc عندنا هنا واحد figure du style ديال gradation. كيفاش دايره هاد la gradation croissante. il y a sans doute une crevaison. إذا crevaison هي ديال إطار ديال السيارة تيتفش تتوقع فيه بحال تنقولو بيكا لا بياسة. je sens le pneu baissant. حسيت بأن البنو بدا تنقص من الفوليم ديالو. se dégonfler أنه بدا تيتفش بيتي أبيتي بشوية أشوية. puis s'aplatir من بعد نزل الأرض كومبليتمون. دونك عندنا عاوتاني فيغور ديال الجراداسيون ولكن هاد المرة ديكرواسونت أنها العكس ديال كرواسونت غادا وتتهبط. دونك باختصار هاد الدرس هذا متعلق بالجراداسيون. اون فوا تنهضروا على لا جراداسيون عندنا دو فورم يا اما كرواسونت يا اما ديكرواسونت. كرواسونت بحال اللي قلنا غاديين تنطلعوا ديكرواسونت غاديين وتنزلوا. مثلا جو مارش جو كور جو فول انا تنتمشى وليت تنجري من بعد طرت. إذا درت لا gradation à partir des verbes marcher, courir et voler. Donc
Je comprends. Explique les mots en gras en t'aidant éventuellement d'un dictionnaire et dis ce que tu et en conclut. إذا هنا شنو تيقول لي؟ تيقول لك بأنك تشرح هاد لي مو اون غرا هما الكبار بحال مثلا فغيش فوا غلاسي جيلي دو سكري لو غو دو ميل. عاد تلتجئ الديكسيونير وتشرحهم. هنا بحال دابا هاد التمرين هذا التلاميذ الأعزاء ما مطلوبش منا حنا اللي نشرحوه لكم، انكم خصكم نتوما تابيتيو تولفوا انكم ديروا بحال هاد لي غوشيرش هادي باش تستافد. حيت لا عطيتك تتبقى، ولكن غادي نعطيكم ماشي مشكله الشرح، ولكن حبذا لو انكم نتوما اللي تعلموا بقاو تخرجوا هاد التمارين هذا، لان الهدف حنا من عندنا هنايا هاد الدروس اللي تنقدم لكم راه ماشي انني هنا باش نخرج لك التمارين، انا هنا غير باش نشرح لك باش تفهم علاش نهضروا في هاد الدروس. اما التمارين مفروض عليك انت تخرجها. ان علاش يقول لك علمني نصطاد وما تعطينيش كل نهار سمكه. ما خصكش من العار انك تبذل انت مجهود وتجي تلقى الاجوبه باش عاد تشكر وتكليك. لا، خصك انت تعتمد على نفسك. اننا قبل ما تشوف هاد التصحيح دير واحد المجهود وتخرج ذاتيا وعاد قارن الاجوبه ديالك مع داكشي اللي معطيه هنايا. لا بغيتي تتعلم، هذا كنصيحه للتلاميذ اللي باغيين يقراو. دوزيام كيسيون، ياتيل دون سي مون اون بروغريسيون؟ اذا واش كاينه في هاد الكلمات واحد البروغريسيون، اي واحد التصاعد؟ سي وي دي سي ال اي كرواسونت او ديكرواسونت. اذا الا كان ايه تقولنا واش هو تصاعدي، الا كان هي واش هو تنازلي. اذا هذا هو التمرين. اذا بالنسبه للتمرين الاول جو كومبرون فوالا لا ريبونس. فوالا لا ريبونس. اذا بالنسبه فرواد fraîche qui a légèrement froide. إذا fraîche qui est légèrement froide أو tiède تيكون بحال دافي. froide dont la température est baissée. glacé signifie transformé en glace أي تتحول إلى ثلج. gelé dont la température est au-dessus de 0. c'est-à-dire froid. Doux qui a une saveur agréable تيكون عنده واحد المذاق زوين. sucré qui a un goût de sucre تيكون عنده المذاق ديال السكر. goût de miel c'est-à-dire très sucré انه حلو بزاف. اذا شنو فهمنا هنايا؟ فهمنا نقدروا نديرو جوج، بأن هنا كاينه لا بريزونس دو لا غراداسيون كرواسونت، أو لا جون كونكلي كيليا لا بريزونس دو لا سونساسيون، كاين الحضور ديال الحاسة ديال التاكتيل ديال اللمس، اي لا سونساسيون غوستاتيف انسي لا غراداسيون. إذا يمكن لك ديرهم بجوج. جون كونكلي كيليا la présence de la sensation tactile et la sensation gustative, ainsi la progression dans la première partie et la deuxième partie. Voilà la réponse. Je passe pour la deuxième question. Voilà la réponse. Oui, il y a dans ces mots une progression, elle est croissante. إذن في هاد لي مو اللي هما كغا كاينة واحد لا بروغريسيون ديالاش هي croissante. Elle est croissante. Deuxième question. Oui, il y a
dans ces mots une progression. Il est croissante. C'est très bien. Je m'entraîne. Fait correspondre chaque acte de communication à sa situation dans le tableau suivant. قال fait correspondance أي دير تناسب أو التوافق. chaque acte هو الأكت اللي عندنا هنا. L'exorcisme est un film effrayant et effroyable, je dirais même terrifiant. De communication à sa situation, il y a la situation, la partie اللي عندنا فيها A, B, C, D. إذا dans le tableau suivant. إذا غادي نقرا. L'exorcisme est un film effrayant et effroyable, je dirais même terrifiant. إذا هنا شنو عندي؟ قال لك فيلم ديال الخلاء غادي بالتصاعد effrayant مرعب و effroyable et même terrifiant. إذا نقلبوا هالو فيلم. Un professeur s'adresse à ses élèves au début de l'année de ما تكونش. Une femme complémente تشكر sa voisine de palier ما يمكنش. Un ouvrier émet un jugement défavorable à l'encontre d'un supérieur ما يكونش هذا هو الجواب. إذا une élève donne son impression à propos d'un film. إذا A مع من هاد l'acte de parole يكون correspond avec la situation D. 1 مع D. 2. Je le trouve antipathique, désagréable, voire détestable. إذا هنا شنو غادي نلقاوها؟ نلقاوها تتناسب avec acte de parole 2 avec la situation de communication C. 3. Vous avez des enfants charmants, aimables, adorables. إذا 3 شكون تتناسب؟ une femme complémente أي تتشكر تتمدح sa voisine de palier. إذا acte de parole 3 مع B مع situation de communication B. Quatrième, إذا ولات واضحة. Quatrième acte de parole 4 correspond à la situation de communication A. Voilà la réponse. Je m'entraîne. Acte de parole 1 مع D. 2 مع C. 3 مع B. 4 مع الA. إذا acte de parole 1 مع situation de communication مع D. 2 مع C. 3 مع B. 4 مع الA. C'est très bien. Voilà. Je vous donne le temps pour recopier la réponse. نتمنى بأن الأجوبة تكون هذه المرة واضحة مزيان. أن العدد ديال التلاميذ تيعلقوا على عدم الرؤية. هذا هو الوسائل المتاحة. انتم يمكن لكم تصبروا معنا. المهم هو أنني ماشي أنني نعطيك أصلا الأجوبة نخرج. الهدف هو أنني تفهم الدرس. هذا هو اللي تنسعى لي أنا. الهدف المرجو ديالي ماشي أنني نعلمك العجز نعطيك الأسئلة واضحة. لا، الهدف ديالي أنني نساعدك على الفهم ديال الدرس، على شنو تتقرا. هذا هو المرجو اللي تنسعى لي أنا. متنسعاش أنني نخرج لك الأسئلة ونعطيها لك. لا، هذيك دي فيها الذنوب أنا. Ndouzo, deuxième question. Dans chaque groupe, classe les mots d'une manière croissante. إذا عندك واحد هاد الجروب هذا قال لك ترتبهم بطريقة كرواسونت غادي وتتصعد. إذا عندك جولي، عندك شارمون، عندك غراسيو، عندك مينيون، عندك غافيسون. بحال دابا هذا إلا ما مشيتيش نتا أيها التلميذ العزيز وبحثتي في الديكسيونير
وعرفتي علاش درتي بحال هكا عمرك تفهم هاد الدرس هذا. انا غادي نعطيك ولكن ما تستافد والو الا ما قلبتيش. بحال هاد الجمل اللي درنا في اك دو باغول. شوف effrayant, effroyable, terrifiant, antipathique, désagréable, détestable, charmant, aimable, adorable. اذا هاهما هنا لي مويان ديالاش بحال هكا تنتعلم لا كرواسون. ها هي غاداسيون كرواسون باش بدينا بإفرايون إفرويابل تيريفيون. اذا بحال هكا بحال هادشي هنايا. اذا هنا باش غادي نبداو. اذا نبداو بمينيون. من بعد غراسيو، من بعد شارمون، من بعد جولي، عاد غافيسون. اذا شنو درنا كرواسون. اذا مينيون تابعها غراسيو، تابعها شارمون، جولي، غافيسون. سي تري بيان. جروب الثاني détester, maudire, exécrer, repousser, هاي. إذا أول حاجة شنو هي repousser، تبعها détester، تبعها مدير، تبعها هاي، تبعها exercer. إذا غادي تصاعديا. إذا هذا الأول في الجمال كيفاش غادي نديرو الكراداسيون ديال الحاجة الزوينة. وهنا ديال الكره آخر حاجة في الكره هي exécrer. إذا سي تري بيان. فوالا لا ريبونس. فوالا لا ريبونس دو لا دوزيام كيسيون. إذا شنو قلنا؟ mignon, gracieux, charmant, joli, ravissant, repoussé, détesté, maudire, erre, exécrer. C'est très bien. ولكن تنطلب منكم باش انكم ديروا البحث ديكسيونير باش تعرفوا تنتوما كيفاش اننا تنعرفوا التصاعد و العكس ديالو كرواسون او ديكرواسون. نعتمدوا على الديكسيونير ونبحثوا نديروا البحث ديالنا. اذا سي تري بيان. Voilà la réponse de je m'entraîne, la deuxième. Mignon, gracieux, charmant, joli, ravissant. هذا حقل الدلالي ديال الجمال. هذا الحقل الدلالي ديال الحقد والكراهية. ثاني repousser, détester, maudire, haire, exercer. إذا حنا في الأول في الجمال التصاعدي باش نبداو، ومن بعد في الحقل الدلالي ديال الكره والكراهية هما هذا. سي تري بيان. دونك اون باس على لا تروازيام كيسيون. تروازيام كيسيون شنو تتقول لينا؟ كومبليت لو طابلو على لاد دي زيكسبرسيون سويفون. إذا قال لك غتكمل هاد الطابلو على بمساعدة هاد التعابير التالية اللي عندنا. mourir de peur, avoir les cheveux qui se dressent sur la tête, avoir froid dans le dos, avoir la gorge nouée, être pris de panique, être angoisse, être paralysé, être terrifié, être anxieux, être affolé. إذا أول حاجة هادو كاملين كلمات أو تعابير تستعمل في الحقل الدلالي ديال الخوف. لو شون ليكسيكال ديال لا بور لا تيرور اي لا بانيك. إذا غنشوفو لي زيكسبرسيون دو لانكيتيد. شنو هي لانكيتيد؟ الضد ديال لانكيتيد هي كيتيد. كيتيد هي السكينة والأمن. إذا لانكيتيد هو القلق وعدم السكينة. من خلال هذه الكلمات لي زيكسبرسيون اللي عندنا هنايا غنديرو هنايا ليكسبرسيون دو لانكيتيد. من بعد غنجيو ليكسبرسيون دو لا بور. شنو هو لا بور؟ هو الخوف. ومن بعد ليكسبرسيون دو لا تيرور هو الرعب. إذا هنا راه أصلا عندنا واحد الكراداسيون. كيفاش دايرة الكراداسيون؟ دايرة كرواسونت.
أن من تنبداو من لانكيتيد تندوزو لابور، من لابور تندوزو لا تيغور. إذا فوالا لا ريبونس ديال هاد الجواب هذا، لأن ليكسبرسيون دو لانكيتيد avoir la gorge nouée، ها هي. Bien. فوالا هيا انا نهضرو نتوما راه باينه الكلمات راه حداكم ما تبقاوش تقيدو. اكسبرسيون دو لانكيتود، افواغ لا غورج مouillée فازغا، اتر انغواسي مقلق، اتر انكسيو هي نفس المعنى عندك القلق، نفس التعبير انغواسي انكسيو. Les expressions de peur: avoir le cheveu qui se dresse, avoir froid dans le dos, être affolé. مثلا ملي تكون في شي مكان خالي ولا في غابة ولا كذا وتتحس بالخوف، تتحس بحال شي عرقتي من ظهرك، اولا بحال حماقيتي اولا افواغ لو عرقتي وقف. لي زيكسبرسيون دو تيغور: مورير دو بور تتموت من الخوف، اتر بخي دو بانيك ديال القلق، اتر باراليزي تشللتي، اتر تيغيفيي. اذا هادو هما طابلو لي طاكم دو فوالا. جيسبر أنني نكون قدمت لكم واحد اليد المساعدة. J'espère que j'ai réussi à vous aider de bien comprendre cette leçon. وشكرا على المساهمة. كيف ما ديما تنرجو منكم ترحموا علينا وعلى والدينا ولكل من يقدم لكم يد العون. وبالنسبة ربما كاين إنسان اللي ما يعجبوش الطريقة ديال العمل، لا داعي بالتجريح ولا السب ولا القذف، ما عليك إلا بعدم المشاركة دون ما تسيء الأدب. إننا حنا ما تنسعاوش لشي حاجة سوى تقديم يد المساعدة، لأننا تنبغيو هاد البلاد هادي وتنبغيو نعاونو ولادنا اللي هما نتوما باش تكونوا في المستوى المطلوب. وبأنك باش تشرح من الفرنسي للعربية راه شوية صعيبة، لأن الترجمة تتكونش تتوفي بالغرض، لهذا واحتاط راه يكون واحد نقص ولا شي حاجة. وبالنسبة للأجوبة راه ما تنتظرش في الفرنسي، راه ماشي هي بحال تنقول لكم الرياضيات انك تمشي للقسم غتلقى نفس الأجوبة، تكون الأجوبة متعددة. كاين الأجوبة اللي تتكون 100% فيها التوافق، بحال مثلا هاد لاك دو باغول جو مونطغي، هنا ما عندك ما غادي هادي أجوبة خصك تلقاها في القسم، صحيحة صحيحة، غلطة غلطة. بحال هاد الأجوبة ديال دو تا هادي، وبحال هاد الأجوبة هنايا. ولكن بحال مثلا في جو كومبون بحال اللي قلنا، هاد الشرح راه كل واحد يلتجأ للديكسيونير قد يلقى شي شرح مخالف على الشرح ولكن المعنى وحده. بحال مثلا في لاسونساسيون جو كونكلي، شنو فهمتي؟ كاين اللي غيقول لك بان جو كونكلي كليا اون غاداسيون، مثلا كاين اللي غيقول لك بحال اللي انا لاحظت بان كاين لا بريزونس ديال لا سونساسيون. هذا هو المرجو. اذا في الاخير شكرا على المساهمة ولا المشاركة، وما تنساوش باش تدعيو معنا ومع والدينا. السلام عليكم ورحمة الله. الدرس المقبل